بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات لغة البايثون. اتكلمنا في الفيديوهات اللي فاتت عن التكرار، وعرفنا ان هو موضوع قوي جدا ومهم جدا، بس في حاجة مهمة برضو في التكرار، اللي هي لو انا مثلا قايل له كرر لي من 1 ل100 مثلا، وانا عاوزه يقف عند 25، اعمل ايه؟ عاوز اللوب يتكسر عند 25، اخرج من اللوب ازاي؟ هنشوف هنا في المثال. هنقول له مثلا هنا الفور اكس او فور سي، ماشي، ان رينج كام مثلا، من 1 ل101 مثلا، عشان يطبع لغاية 100. تمام، ماشي. والنقطتين print سي. تمام، ما فيهوش حاجة. طيب انا عاوز اقول له بقى، لو خلي بالكوا لو السي ديت وصلت لغاية 27 مثلا، اخرج من اللوب عادي. اف السي وصلت لل 27، يعني ايه؟ يعني ساوت ال 27. ما هي السي ديت بتلف في كل مرة على الارقام من 1 ل 100، صح؟ لو ساوت مثلا، خليها مثلا 25، اعمل ايه؟ بريك بريك بريك، يعني اخرج من اللوب. تمام. طيب تعال نشوفه في الرن. وصل لغايه 24 وعمل بريك، لقى نفسه اللي هو هيساوي 25، ما طبعهاش. هي دي البريك. تمام. طيب هنعمله مثال تاني للبريك، بس مع الوايل المره دي. ازاي؟ هنعمله قاعده وايل عادي جدا، ونقول له برضو اف كذا وصلت لكذا وبريك، نفس الموضوع. هنقول له مثلا الاكس او الاس بتساوي 1، وبعدين نقول له هنا الوايل، يعني افضل شغال طالما ان الاس اصغر من او بتساوي 100 مثلا، اصغر من او بتساوي 100. يبقى هو هيعمل ايه كده لغايه دلوقتي؟ هيقعد يكرر هنا بقى الواحد دي 100 مره لغايه لما يوصل ل 100، صح؟ هنقول له هنا، هنجربها يعني، ونقول له رن. اهو قاعد يكرر ال100 دي. تمام. طب قعد يكرر مش 100 مره بقى ليه؟ لان هنا هو هو هيفضل شغال لغايه لما انا اوقفه، لان الشرط عمال بيتحقق في كل لفه، عمال بيتحقق. الاس لغايه دلوقتي هتفضل اصغر من ال100، فشغال مش هيسكت، صح؟ لغايه لما انا اوقفه، ماشي. طب انا عاوزه بقى يعمل لي، يقعد يكررها لي، وفي كل لفه يزود 1 على نفسه. يعني هيمشي ازاي؟ 1 2 3. فهنقول له هنا الاس دي زائد بتساوي 1، عشان في كل مرة ايه؟ يشيل ال1. تعال نجربه هنا. وصل ل100 ووقف اللوب، صح؟ ما الشرط اتحقق اهو. طيب هنا هنيجي نقول له قبل ما يطبع، هنقول له اف الاس دي وصلت لغاية مثلا ال 28. طب 28 يعني ايه؟ يعني هيطبع لغاية 27. اعمل ايه؟ بريك. طب قبل ما اطبع، هل ينفع بدل ما اكتب البريك تحت الاف هنا اكتبها هنا؟ ممكن، مفيش مشكله عادي. يعني انا ممكن اعمل اف إلس كلها في سطر واحد، مفيش مشكله خالص. تمام. ده يعني ده سنتكس لغه، يعني المهم تكون الجمله نفسها صح. تمام. طب تعالى نجربه. وصل لغايه 27 وكسر اللوب. هي دي البريك بكل بساطه. تمام. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، وما تنسوناش في الفيديو الجاي ان شاء الله هيكون اخر فيديو في كورس البايثون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.